انا السعديه، ولا كيف ما كيعيطوا ليا السعديه الكساله. لا ماشي الكساله ديال الحمام، انا الكساله ديال الزنقة، كنضرب بنادم كنكسلو مع الارض، يدي ديما سبقاني. وهادشي صراحة تعلمته غير من با، الله يذكره بالخير، كان ديما معدي عليا الله يسمح ليه، واخا غير انا اللي عنده. با واحد الانسان ما كامل فيه حتى مترو، وسمر وديما مغوبش. امي مرا زينة مقدره وطويلة وبيضه تبارك الله، كيقولوا لها غير شميعه في الدوار. اما انا واخده منهم بجوج، الخيوبه ديال با والطوله ديال امي. لا ولكن طولتي نافعاني في الجرا. انا غنقول لكم علاش كنجري بزاف. فاش كنت صغيرة ما كانش النهار كيدوز عليا بلا ما يضربني با. مرة يجي يلقاني مخليه البهايم دايعين وانا ناعسه تحت الشجر، ولا كيلقاني راكبه على واحد الحمار مسكين ودايره عليه الفروسية. حتى لواحد النهار سطيت داك الحمار صافي حمقته، حتى لواحد النهار بات مصبح ما عرفناه فين زاد مازال. وبا بغى يجهل، عمرني نسى واحد النهار ايوا سخرني باش نجيب ليه باكية ديال الكارو، وقلت ليه زيدني شوية الفلوس باش نشري الحلوة. قال لي غير سير راه شايط لك الصرف تما، ايوا خدي لك بها الحلوة اللي بغيتي. ايوا مشيت عند مول الحانوت قلت ليه، قال لك با عطيني باكية ديال الكارو، داكشي اللي بقى ديال الصرف عطية ليا حلوة. قال لي بنيتي راه ما شايط لك والو. ايوا عرفت بلي با تفلى عليا. قلت ليه عرفتي اش دير، رجع هاد الباكيه ديال الكارو وعطيني ديك الفلوس كلها حلوة. ايوا هزيت ديك الحلوة ومشيت حتى لفم الباب ديال جارتنا طامو، ونشرت رجليا وجلست، هادي تنفع هادي تضر، هادي تنفع هادي تضر، تساليتها وجمعت الوقفة وتميت غادا للدار. غدا بشوية عليا ومعطله. ايوا تسرحت عنيا تيبان ليا با راه فين واقف ليا في الباب ديال الدار، ومحيد عمامته من راسو، ولابس واحد الجلابه كحلة مسكينه بهاتت بالشمش، كانت كحلة قبل ما يلبسها با. ايوا وداير يديه ورا ظهرو. تما عرفت راسي صافي قفرتها. ايوا قال لي من بعيد افكت يا ديك مسخوط الوالدين. انا ما قديت نزيد، وقفت بعيد وقلت ليه راه لقيت با محمد ساد، وبقيت كنلعب لاستيك مع البنات. قال لي وانا شنو قلت لك يا ام خنونه؟ قلت ليه والو. قال لي ايوا قربي راه بغاتك امك. وبقيت كنضحك وانا راه الخلعة شداني من رجلي من ركبيه حتى راسي، وانا نقول ليه بغات الماء من البير انا نمشي نجيبو ليها. ايوا هي درت عطيته بالظهر وهي تجيني واحد الحجرة للراس، عرفتو با ما تلفتش ليه، درت صندالتي تحت باطي ايوا وعطيتها للجرة، وكاع الدوار داك النهار سمع خبارنا. ايوا تاعيا هو يقول لي غا بلاتي عليك وجه القردة تترجعي للدار، فين عندك فين تمشي، دوري حتى تعيي وترجعي للدار، وديك الساعات غادي نتفاهموا. ايوا جلست تعيط في الزناقي وانا ندور في الدوار تعيط، وهي تردني امي مسكين، امي طامو مسكينه جارتنا جابتني للدار. ايوا وجلست تزوق في با، ها العار راه باقا صغيرة ما تعرفش شي، خليها تدخل غا هاد المرة ديرها غا على وجهي. وانا جالسة مور امي طامو وما نحشم، كنقول ليه والله المعطي ما درتها، والمعطي طبيعة الحال هو با. ايوا شوية هي تخرج امي من الدار، قالت ليه صافي يا المعطي الله يهديك، وشدتني من شعري ولحتني في الدار، قالت لي دخلي انتي ما ديريها زينة، عمرك درتيها تفرح. ايوا مني مشات امي طامو انا قلت صافي با راه صفى من جهتي ودوزها ليا هاد المرة. حتى كيبان ليا خارج ليا بواحد الهراوه، واحد مولاتي الهراوه. امي مسكينه كتفك، وبا تيقول لها والله يا الزاهيه وما مشيتي من قدامي، يا على خلطتك انتي وياها. ايوا المهم كليت هذاك النهار ماكله الطبل نهار العيد. ايوا حشمت دوك الايام دخلت سوق راسي، ولكن عمر حليمة ما تنسى عادتها القديمة، ديما المصايب تابعاني. غير نحل عينيا مع الصباح نلبس جلابيتي امي الخضراء ونلبس صندالتي ونخرج نديع في الدوار كي الهبيله، ما نغسل وجهي ما نمشط شعري، كنت ما كنحملش الماء بحال المشاش، ووجهي ولا كحل بالشموشات. بيني وبينكم ما كنتش نهرب من الخاطري، كنت نهرب من الشقا ونهرب من البهايم ونهرب من العصا ديال با، حيت راه منين كنت صغيرة وانا في تماره، منين كانت عندي 10 سنين وهما تيصيفطوني نبيع الحليب ونورد البهايم ونسرح البهايم، ما نخلي ما ندير، صافي تقهرت. كان غير يتلاقى معايا با في الزنقة ويتبعني بالحجر حتى للدار. كانت غير امي مسكينه اللي كتفكني منه. انا ما عنديش خوتي، كانت امي مسكينه ديما كيطيحوا ليها الولاد، و كاين منهم حتى اللي كيتزاد وكيموت ما كيصدقش ليها. انا بوحدي اللي صدقت ليها. كتعاود لي ميمتي مسكينه نهار غادي نتزاد هي توجع والبقرة توجع، وبا بلاصة ما يقابل امي مسكينه مقابل البقرة، تقول مزوج بالبقره ماشي بامي. غير تزادي تسمع با الزغاريت في الدار، ولكن ما جاش ما شافاش حتى ولدات ليه البقرة وفرح ليها عاد باش جا يشوفني انا. ايوا غير دخل لقاني بنت تصدم ودار ديك الضحكة الصفراء زعما راه فرحان. شوية هو يخلط عليه داك المبيريك اللي ولد ليه البقرة، قال ليه الحاج عتق عتق راه العجل كيموت. لحني ومشى كيجري للكوري، لقى العجل مسكين مجبد في الارض قدام والامانة امانته. من تما هو يكرهني، الا كان كياكل وجيت جلست حداه كتوحل ليه كيقلب عليا الطبلة وينوض. انا راه واخا ما زيناش ولكن راه مسيريره. وعندنا في العروبية البنت الا فات 16 عام كتسمى بايره، وانا كان مازال ليا غير عام ونبور. ايوا جلست مامتي مسكينه تقاد ليا وتكحل ليا وتمشط ليا شعري وتغسل ليا وجهي وتصيفطني للدوار، على الله وعسى يشوفني شي حد ونعجبو ويجي يخطب. ايوا واحد النهار كانت امي الله مخيطه ليا واحد الجلابه باقي كنعقل في الفنيدي ومطروزه بالشيبي، وجالسه مسكينه كتوصي فيا ها انت بنيتي عندك توسخي جلابتك، ما تدابزي مع حد، ما تهضري مع حد، اللي جبدك ميكي عليه، ما تجبدي ليا صداع مع حد، باش بنيتي تباني زوينة وتباني بعقلك، باش بنيتي يشوفك شي واحد ويجي يخطبك وتهناي من العصا ديال باك. وانا كنقول في راسي كيفاش ما غاديش نتوسخ وهاد الدوار عامر غا غبابر وترابات وما كاينش حس الشانطي عندنا. وانا كنت ديما كنسمع امي طامو كدوي على واحد ولدها، ولكن كنت صغيرة فاش كنزاد لبرا كنحرق. المهم ما عليناش، انا خرجت للدوار مشطه شعري وغسله وجهي ولابسه ديك الجليليبه. ايوا عاجبني راسي ما قداني فرحه. ايوا البنات في الدوار طاح ليهم فيا العجب، ما تيقوش تيقولوا ويلي السعديه المخننه والموسخه اليوم خارجه نقية ولابسه جلابه وكتبان بعقلها بحال الناس، ما يمكن فين مات شي يهودي كيف طرا وجرا ودي. ايوا وانا كنبان كاين نواره تبارك الله، حتى كدوز واحد الطوموبيل بالجهد وجايبه واحد العجاجه. انا قبل ما نهرب من الطريق تلحت عليا الغبرة وجلست نعاير، سمعني هو يوقف، هو ينزل من الطوموبيل وجاي قاصدني. انا قلت صافي هذا باينة فيه جاي يخلي دار بويا. غا بدا يقرب مني وانا نهز واحد الحجرة قلت ليه عطيني باتساع، يالله غادي ينطق. مشيات عليه جبتها ليه بين العينين. ايوا كي ديما درت بلغتي تحت باطي. ايوا وقلت من هنا دازو، ما وقفت حتى لدارنا، غير دخلت لدارنا تخبيت مورا امي. قالت لي ياك لاباس بنيتي؟ قلت ليها ناري يا امي طيحتو ناري عتقيني. قالت لي يا فرحي يا سعدي بنتي طيحات ليا واحد. امي مسكينه واخا كانت مطيحه دوار غا بالعصا. ايوا كتشكر امي وتقول يا خير يا سعدي بنتي طيحات واحد، وانا ميته بالخلعه. وما جات امي فين تكمل هضرتها حتى دخل السيد هو وامي طامو. الله يا بنيتي الله اش دار لك ولدي مسكين تا خليتي دماياتو دايزه. انا مصدومة ومازال زايدها بالغوات وكنتجبه عليهم. امي سكتات ما عرفت باش تبلات، وانا كنشير بيديا ونهضر نقول لهم راه هو اللي جبدني. نقز هو وقال لي باش جبدتك انت ما خليتيني تندوي، يلا بغيت نهضر نقول لك شنو كاين زفيتو عليا بحجره للراس. قلت لهم راه امي قالت لي خلي جلبتك نقية وانت وسختيها ليا، اش كيسحب لك راسك جايب ديك القصديره بغيت تبان علينا زعما بزعطه باغي تعيق. ايوا كيبان ليا با دخل وانا نحيد مورا امي وزعمت وبديت نغوت زعما راه با غيدير عليا الهيبة وحاميني. ايوا با بان ليه السيد عامر دم وتخلع، اش كاين ياك لاباس مالك يا لاله طامو واش طرا مال ولدك؟ وانا نتصدم قلت يا ناري هاد الزين كله ولد امي طامو. وانا نقول في خاطري الصراحة واخا هرست ليه راسو بقى فيا مسكين. غير هو تنزيدها بداك الغوات، تندافع على راسي وما بغيتش زعما دايرة فيها ديك عزه النفس، ما بغيتش نعترف زعما بالخطا ديالي. انا راه عارفه اش دايره، عارفه راسي مزبلاها، هي بغيتو با يصفيها ليا. ايوا المهم تنطقات امي طامو قالت ليه ها انت يا السي المعطي، ولدي شحال ما شتو، راه جاية ل15 عام هادي تبارك الله، ونهار اللي جا شوف بنتك اش دارت ليه. يلا بغيت ندوي جابها ليا با القرفاده. هو كان ديما مولف يضربني، عمرني ما خسرت ليا شي حاجة، ولكن داك النهار طحت ما نضت ل5 ديال العشيه. فقت لقيت امي حدايا كتبكي ومدورين حدايا الريحة والبصله، وامي طامو حدايا وولدها مدورين ليه واحد الزيف على راسو. هنا انا بالتلفه شديت الولد امي طامو يديه وكنقول ليه والله امي طامو ما درتها بالعاني. امي مسكينه كتقول الله يا مولانا الله بنيتي مسكينه مشى ليها العقل، وسير المعطي شويت لك الله يعطيك دقه. غا جا با وقف عليها وهي تجمع فمها. قالت لي امي طامو مسكينه رجع لها بنيتي انا حداك، هذاك اللي شديتي في يديه راه ولدي. انا حشمت وحدرت عينيا. من داك النهار حلفات عليا امي لا باقي عتبت باب الدار، وبا دار عليا العسه في الدار، في باب الدار، ما بقيت نخرج ما بقيت ندرج. قال لي انتي ما تمشي شي نهار حتى طيحي ليا شي روح في الدوار. مشاو ليام وجاو ليام، امي طامو مسكينه ما قدها فرحه بولدها اللي جا عندها، وما بقاتش كتجي عندنا كيف كانت. حتى لواحد النهار كتمشط ليا امي شعري في المراح، حتى دخلت امي طامو وهي تجلس حدا امي وقالت لي تبارك الله على بنيتي السعديه، كبرات ولات عروسه ودارت عقلها وزيانت تبارك الله. انا حشمت زعما، واخا ما عندي لوجي كاع علاش نحشم. وهي تقول لامي ولدي صافي راه غادي يبقى في المغرب وغادي نبقى حداه، مني مات الحاج مسكين خلاه ليا غا الحيمه، دابا نشم فيه غا ريحه الحاج مسكين الله يرحمه. وجلسات مسكينه تبكي وامي تسكت فيها، واسكتي يا طامو بالعكس لاش كتبكي، فرحي ولدك اللي حمد الله وشكري بولدك اللي رجع حداك، انتي لاش جالسة تبكي دابا لاش؟ ايوا دغيا جمعات البكيه وهي تقول لها راه دار واحد القهوة في الدار البيضاء وشرا الدار، وقال لي راه بغى يكمل نص دينو، وكتشوف فيا. وانا جلست ندور في عينيا وتنقول يا كون هي ما ضربتوش كون راني تزوجت بيه دروك، من اللي منحوس منحوس. صافي ما تسوقش ما ديتهاش فيها. قالت ليها امي ولقى شي حاجة؟ قالت ليها امي طامو لقى زينة البنات وما عجباتو غا بنتك السعديه، قال لي زينة وما بغيتها غير هي. انا حشمت ونط نجري للبيت وما سديتش الباب، سديتو غير شوية باش نسمعهم واش تيقولوا. ايوا امي طامو قالت لامي راه نهار الاول شاف بنتك عجباتو، شاف فيها مرا ديال الزمان، واخا كتسرع شوية ويديها سابقاها ماشي مشكل، راها ظريفة وعجباتو، وحتى نتوما عجبتوه بزاف، قال لي ما يلقاش حسن منكم. امي بدات زغرت، انا عرفتها علاش زغرتات، امي فرحانة ليا وغتهنى من التبريات اللي كنضل نجيب ليها من الدوار. ايوا دازت سيمانه بين ما تشاورنا مع با وجابوا الخطبة وجابوا الشمع والسكر والنوار والفاكهه، داز داكشي واعر صراحة بزاف. السيمانة اللي موراها ضربنا الكاغيط، كان فرحان مسكين واخا ديك الدقة بقات باينة في جبهته. وقبل ما نديرو العرس قال لي بغيت نهضر معاك، قلت ليه ما نقدرش الا عرف با يقطعني طراف طراف. قال لي غادي نجي عندك ملي يظلام الحال، غادي نلوح ليك واحد الحجرة في الضوايه غير تسمعيها وهبطي عندي، راه ضروري ندوي معاك. داكشي اللي كان، غير انا مع كنت خارجه من باب الدار هزيت الهراوه ديال با، قلت ما عرفناش كاين الليل هذا ويمكن يوقف علينا شي واحد في داك الظلام. ملي خارجه مع الباب مع كيدير الصوت كنحاول زعما نحلو غير بشوية، حتى قاسني شي واحد في يدي وهزيت الهراوه وانا نعطيه للراس، حتى سمعت الغوات. انا غادا نسد الباب، هو انا بغيت نسد زعما الباب نرجع ندخل الدار، هو يشد ليا في يدي وشعل ال portable. قال لي انا راه غير هشام هذا، ناري شحال مجرمه. قلت له هو التسير والله يشوفني با تيقتلني، ومرة الجاية تعاود تخلعني غادي نكسلك مع الارض. قال لي واخا والله لا بقات فيك، وضحك مسكين. قلت ليه والله شافنا با تيشركنا بجوج بهاد الهراوه. حتى كنسمع با فاق، فيقاتو ديك الغوته. سديت الباب على هشام وما لقيت فين نتخبى من غير الطواليت حاشاكم، حيت كتخرج على الدار. درت راسي زعما كنت فيها. فاش صبح الحال خرجت جلست شوية حدا الباب، حتى كيبان ليا هشام داير واحد الطاقية وداير واحد عقد واحد البنده على جبهته، وجلست نضحك ودخلت للدار حشمت. ايوا دازت السيمانة ودرنا العرس، داز فاعر تارك، حضر فيه ناس الدوار كاملين. ايوا سالا العرس، مشيت نسلم على ميمتي مسكينه باش نركب في الطوموبيل، حتى كنسمع با تيقول لها خليها تمشي هناتنا. دارت لعندو لقاتو كيضحك وعينيه مغرغرين بالدموع وكيبكي مسكين. وهي تدور عند امي وقالت ليه يا حليلي انت ساير تبكي يا المعطي. هو يقول لا والله ما تدخلي قدامي، ادخلي للدار يا غتا نجي لك بشي هراوه ونوريك ساير نبكي. فعلا دخلت امي للدار، واخا الطولة والتجريده وبا كيبان قدامها ما تيبانش قدامها، ما تيبان قدامها كاع. هي تبارك الله قداش مقدره، هو قليول وضعيف ويابس. ايوا ولكن كلمته كتجمد الحجر، ما كتهضرش مازال قدامه وكتخاف منه. اما انا راجلي اللي كيخاف مني. ايوا انا خارجه من الدوار، هبطت الدجاج من الطوموبيل وجالسه كنقلي السم لبنات الدوار. انا دابا مع راجلي بات ولادي. ايوا الولد الاخر في الكرش قربت نولد. من نهار سكنت في الدار البيضاء تحولنا شي 10 ديال المرات، حين ديما اختكم منوضه الصداع، وحتى ولدي داخل مع ميمته في الصداع. هشام مسكين صابر معنا الله يخليه لينا. وصلنا لنهاية القصة، كنتمنى القصة تكون عجباتكم، وان شاء الله نلقاكم في قصة جديدة ان شاء الله. ما تنساوش ديروا abonner وديروا like للفيديو، والى اللقاء. انا السعديه، ولا كيف ما كيعيطوا ليا السعديه الكساله. لا ماشي الكساله ديال الحمام، انا الكساله ديال الزنقة كنضرب.